السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهارده ان شاء الله هتكون معانا غرزة شتوية جديدة، غرزة شتوية جديدة جدا من نوعها. غرزتنا النهارده هي ملهاش اسم محدد، بس هي من الغرز الشتوية الجميلة جدا. بيدخل فيها مجموعة من الغرز. عندنا غرزة الباف وغرزة طبعا نبدأها بالسلسلة لان هي اصغر الغرز، بعد كده غرزة الحشو الخلفية، وبعد كده غرزة العمود بلفة. هنشتغلوا مرة عادي ومرة امامي ومرة خلفي، علشان تكونوا بردك عارفين ان احنا هنشتغلوا بكل اشكاله. هنستخدم بردك غرزة العمود باتنين لفة، واحنا قلنا طبعا غرزة السلسلة. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية بتاعتها من مضاعفات رقم 24، وفي النهاية بزود سلسلتين بالاضافة لثلاث سلاسل ارتفاع العمود، وبعتبرهم عمود بلفة الاول بتاعي في السطر الاول. طبعا نقدر نستخدم فيها الخيوط القطنية الرفيعة، نقدر نستخدم الخيوط الصوف اللي هي متوسطة السمك. صعب شوية ان انت تستخدمي الخيوط السميكة قوي، الا اذا كنت هتعملي حاجة مثلا زي شال مستطيل وممكن تضخمي الشكل بتاعك. لكن في اغلب الحالات مش هفضل طبعا ان انت تستخدمي الخيوط السميكة قوي. الغرزة بتاعتنا طب النهاردة نقدر نعمل بيها ايه يا رندا؟ ممكن تدخل في الملابس او المفروشات، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها بلوفر، نقدر نعمل منها طاقية، نقدر نعمل منها شنطة، تقدري تعملي منها جوانتي. حاجات كتير جدا ممكن تستغليها، حتى كمان ممكن تدخليها في الأحذية، انك تعملي الجزء اللي هو بيكون في البوت من فوق، بتكون جميلة جدا. نقدر نستخدم فيها لون واحد، وبتكون افضل كمان باكتر من لون، يعني بتكون مفضلة جدا وشكلها جميل، لانك بتدخلي طبعا نوع من التنويع، فبتكون حلوة جدا وجميلة. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا بيكون مضاعفات رقم 24، وبعد ما بتزودي 24 اكتر من مرة بتزودي سلسلتين للعدد، بالاضافة لثلاث سلاسل الارتفاع اللي هم بيكونوا بارتفاع عمود بلفة، وبنعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيوط اليزي ديفا مع ابرة رقم 2.5 ملم. هنبتدي دلوقتي نشتغل باللون اللي هو طبعا الافتح. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا هكمل كلامي ان انا ما قلتلكوش احنا ممكن نعمل بيها ايه من المفروشات، بتكون تحفه تحفه. لو عملتي بيها ستاره شتويه تقيله، ممكن تعملي منها مفرش سرير، ممكن تعملي منها بطانيه بيبي، في منتهى الجمال والروعه. وزي ما قلت لكم نقدر نستغلها اكتر من استغلال، واكتر من يعني تعملي منها اكتر من عمل. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقه على الهواء. هجيب الابره بتاعتي، بدخل داخل الحلقه، هلف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبتدي نعمل مضاعفات رقم 24 بعدد سلاسل بتاعتنا في البداية. عشان نعمل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. ده كده التكرار الاول. تاني بكرر مرة كمان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. كده احنا عملنا التكرار مرتين. طبعا لما تيجوا تشتغلوا بقى انتوا اي حاجه محتاجين تكرار اكتر، انتوا هتزودوا بقى 24 24 24 وهكذا لغايه طبعا ما توصلي للتكرار اللي انت محتاجاه. في النهايه بزود كام سلسله يا بنات؟ 1 2. ده كده العدد اللي انا هشتغل عليه. اما دلوقتي هرتفع بقى بعديهم 3 سلسله، وهي ارتفاع غرزه العمود بلفه، وهعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي، وهعتبره بردك عمود بلفه عادي. لان احنا لما بنيجي نشتغل السطر اللي بيكون فيه طبعا عمود بلفه امامي او خلفي، بيكون الارتفاع بتاعهم سلسلتين بس. ده بيكون طبعا اختلاف واضح ما بين العمود بلفه العادي والعمود بلفه الامامي او الخلفي، ان العادي ارتفاعه 3 سلاسل، والامامي والخلفي بيكون ارتفاعه سلسلتين. 1 2 3. وهعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي، وهسيبهم هما التلاتة، وهروح للسلسلة رقم 4 وهشتغل غرزة عمود بلفة عادي كمان. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة العادي ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. قلنا هنسيب 1 2 3 وهروح للسلسلة رقم 4. عندي طبعا السلسلة بتكون مكونة من الحلقة الخلفية والامامية والمطب اللي في الخلف. هدخل في الباكلو بالحلقة الخلفية، هلف الخيط وهخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين
اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده بقى احنا عملنا في بداية الراوند بتاعنا 2 عمود بلفة. هاخد بعد العمود رقم 2 سلسلة، وهلف الخيط بتاعي على الابرة، وهنروح بعد ما نسيب من تحت سلسلتين هروح للسلسلة الثالثة بعديهم كده 1 2، ودي رقم 3. هروح اشتغل غرزة باف مكونة من 4 لفات. يعني ايه 4 لفات؟ يعني بيكون عندي حلقة بلف الخيط على الابرة، بيبقوا حلقتين. هنسيب قلنا ايه 1 2، وهروح لرقم 3. هاخد بقى ايه رقم 3 الحلقة الخلفية مع المطب اللي ورا، عشان خاطر دلوقتي لما هشتغل اكتر من لفه مش محتاجه ان السلسله تتشد معايا لفوق. وممكن على فكره ندخل هنا في الحلقه دي، بس طبعا ايه افضل ان انت تدخلي ايه في الحلقتين مع بعض. هلف الخيط وهخرج واشد الخيط لفوق بالشكل ده. هرجع تاني مره اللفه التانية، هلف الخيط هدخل في نفس الفراغ، الف الخيط واسحب واخرج واشد لفوق. تالت لفه بلف الخيط بدخل فراغي هو الف الخيط واخرج. رابع مره الف الخيط وادخل الف الخيط واخرج واشد شغل لفوق. يبقى كده عندي كام حلقه على الابره؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات دي، اخلي بس اخر حلقه معايا والف الخيط واخرج ايه منها. انا كده خلصت ايه؟ خلصت غرزه الباف بتاعتي زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما اشتغلت غرزه الباف دي هعمل ايه؟ هاخد سلسله واحده بس وهدخل تاني في نفس الفراغ واشتغل كمان غرزه باف مكونه من 4 لفات. كده الف الخيط 1 2 3 4 بالشكل ده. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين كده. بقى انا عندي عمود عمود، وبعد كده غرزة باف، سلسلة، غرزة باف، بعديهم باخد سلسلة وهسيب من تحت كام بقى؟ هنعد بقى من تحت كام؟ هعد من تحت سلسلتين واروح لرقم 3 اعمل عمود بلفة كده 1 2، وهنا رقم 3 هروح اعمل عمود بلفة، هسيب 1 2 وفي رقم 3 هدخل الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بعد ما عملت العمود بلفة بتاعي هاخد سلسلة وهسيب من تحت كام؟ هسيب من تحت سلسلة واحدة واروح للي بعدها اشتغل 5 غرزة عمود ب2 لفة كده. الف الخيط مرتين بقى لان ده عمود ب2 لفة، يكون عندي حلقة بلف 1 2. طالما قال لك عمود ب2 لفة يبقى نشغل مرتين اللفة على الابرة. احنا قلنا هنسيب من تحت كام سلسلة يا بنات؟ هنسيب سلسلة واحدة بس. هسيب انا اشتغلت هنا، هسيب دي وهروح للي بعدها. طالما هشتغل اكتر من غرزة باخد الحلقة الخلفية الباك لوب مع المطب اللي في الخلف، يعني بدخل في حلقتين من السلسلة بتاعتي. هلف الخيط وهخرج معايا على الابرة كام حلقة بقى كده؟ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقى 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين كده 1 2 3 4 5. غرزتنا بتكون عبارة عن تكرار سطرين، يعني بتكرريها سطرين اللي هما طبعا السطرين اللي هيتكرروا بيتكرروا على مسافة ارتفاع الغرزة بتاعتك كلها. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هاخد سلسلة واحدة بس، هسيب من تحت كام فراغ؟ هسيب من تحت 3 سلاسل واروح لرقم 4 اشغل غرزة حشو. مننساش السلسلة اللي فوق. هنعد بقى 1 2 3 ورقم 4 بندخل نشتغل ايه يا بنات؟ غرزة حشو. غرزة الحشو بتكون ازاي؟ برجع تاني بيكون معايا على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي رقم 4 الف الخيط واخرج كده. بقى معايا على الابرة حلقتين هلف الخيط وهخرج منهم. طيب بعد كده برتفع سلسلة زي ما اخدت سلسلة بعد ال5 عمود دول، هاخد سلسلة بعد وعملت حشو هاخد سلسلة كمان بعدهم، يعني قبل ال5 عمود اللي جايين. هروح بقى بعد كده هسيب من تحت تاني كام؟ 1 2 3 واروح لرقم 4 واشغل كمان 5 عمود ب2 لفة كده 1. نعد 1 2 3 ودي رقم 4 كده 1 واكرر تاني العمود بلفتين. بيتعمل ازاي؟ بيكون عندي حلقة بلف 1 2 بيبقوا كده 3 حلقات، هدخل فراغي هو هلف الخيط واسحبه واخرج كده. بقى عندي 4 حلقات على الابرة
عشان طبعا اخلص العمود خالص بلف الخيط واخرج من حلقتين، تتبقى لك 3، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، يتبقى لنا 2 بنلف الخيط ونخرج منهم، بكده يكون خلص العمود 2 لفه معانا. تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود. زي ما احنا شايفين اهو. بعد ما خلصناه بناخد سلسلة مسافة، بسيب من تحت سلسلة واحدة بس وهي بتاعتنا اهي، واروح للغرزة اللي بعدها وبشغل غرزة عمود بلفة واحد. بالشكل ده. طبعا مش هتبان غرزتنا دلوقتي غير لما نبتدي نرتفع اكتر من راوند، هتبتدي تبان شكل وجمال غرزتنا، لان في السطور اللي جايه طبعا هي اللي هتكون التكرارات. بتبتدي التكرارات الغرزه بتاعتنا من السطر رقم 2، 2 و3 بيكون هو التكرار بتاعنا. رقم 1 بيكون مجرد بس ايه يعني، هو نفس الشكل بس بيكون هو التأسيس بتاعنا. بعد ما خلصنا العمود هاخد سلسله واسيب من تحت 2 سلسله فراغ، هسيب 1 2 وهروح لرقم 3 وهنشتغل كمان غرزة بف، سلسلة غرزة بف في نفس الفراغ. هسيب 1 2 وادخل في رقم 3 كده، 1 2 3 4 مرات بلف الخيط واخرج من الخيط وادخل والف الخيط واخرج من الحلقات لغايه ما يبقى معايا 9 حلقات. بلف الخيط واخرج من 8 واخلي الحلقه الاخيره هتبص الاقي بقى معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم. سلسله مسافه والف الخيط تاني وفي نفس الفراغ هو بتاعي بدخل واشتغل كمان غرزه بف مكونه من 4 حلقات، 4 لفات. 1 2 3 4 معانا 9 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج من 8 والاخيره معايا اهي، هلف الخيط واخرج من 2 اللي اتبقوا معايا. بعد ما خلصت غرزة البف اخد سلسلة مسافة، بعد من تحت كام فراغ، بعد سلسلتين بسيبهم، 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل غرزة عمود بلفة. هنا كده 1 2 وده رقم 3 بشغل عمود بلفة 1. من فوق باخد سلسلة، وبعد كده بعد من تحت كام، بنعد من تحت سلسلتين تاني، 1 2 ونروح لرقم 3 نشتغل بف سلسلة بف 1 2 3 4. احنا بصوا لما دخلنا في الحلقة الخلفية بس اتشدت معايا، وطبعا انا مش عايزة كده. 1 2 ودي الحلقة رقم 3. ندخل بقى في الحلقة الخلفية مع المطب في الخلف كده، 1 2 3 4 كده. بصوا ما شدتش معانا وشكلها حلو. نلف الخيط ونخرج من الحلقات كلها ما عدا الاخيره، ونلف الخيط ونخرج من الحلقتين اللي طلعوا. سلسله مسافه تاني في نفس الفراغ بف كمان، 1 2 3 4 الف الخيط واخرج من 8 حلقات ما عدا الاخيره، اتبقوا 2 الف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. طيب سلسله مسافه هاخد من تحت اعدي فراغين كده، دي 1 2 وفي رقم 3 هدخل واشتغل غرزة عمود بلفة. طيب بعد ما اشتغلت العمود بلفة هنعمل ايه يا بنات؟ هاخد سلسلة وهسيب من تحت سلسلة، هكرر بقى نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه هنا ايه غرزة العمود ب2 لفة. هاخد سلسلة واحدة وهسيب من تحت فراغ واروح للي بعده واشتغل 5 غرزة عمود ب2 لفة، بسيب فراغ واروح للي رقم 2 بشتغل 5 غرزة عمود ب2 لفة كده. 1 في نفس الفراغ، 2 في نفس الفراغ، 3 4 5
طيب بعدين سلسلة مسافة من فوق، من تحت نسيب كام فراغ، نفس التكرار المكان اللي احنا كنا شغالين فيه 3 1 2 3، ونروح لرقم 4 ونعمل غرزة حشو. بعد الحشو سلسلة، يعني قبل الحشو سلسلة وبعدها سلسلة، وبعد كده الف الخيط مرتين وهعد 1 2 3، وفي رقم 4 هعمل 5 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4 5. بعد ال5 عمود بنعمل ايه يا بنات؟ سلسلة مسافة من فوق، بنسيب كام بقى من تحت؟ بنسيب مسافة واحدة بردك، سلسلة واحدة بس من تحت 1، وبروح لرقم 2 وبعمل غرزة عمود بلفة 1. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بعد العمود بلفة بتاعنا باخد سلسلة واسيب من تحت فراغين 1 2، واروح لرقم 3 اشتغل غرزة بف، سلسلة غرزة بف 1 2 3 4. الف الخيط واخرج من 8 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلة مسافة، الف الخيط وادخل تاني في نفس الفراغ 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من 8 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بناخد ايه بقى مسافة بعد كده؟ هاخد سلسلتين 1 2، واروح للفراغين المتبقيين عندي، بس طبعا ما ننساش من فوق سلسلة، واروح اشتغل، بسيب طبعا 1 2، واروح اشتغل عمود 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 بلفة، عمود بلفة واحدة 1 2. نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين. يبقى زي ما ابتدينا السطر بتاعنا ب2 عمود بلفة، كان اولهم 3 سلاسل ارتفاع، ختمناهم ب2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بنبتدي نشتغل فيه بغرزة العمود الامامية. طيب مرة هنشتغل بغرزة عمود امامي، ومرة هنشتغل بغرزة عمود خلفي. طبعا السطر اللي جاي هيكون اول سطر من سطور التكرار، السطر الثاني والثالث هم سطور التكرار اللي هنبتدي نكرر بقى ايه على مدى ارتفاع غرزتنا، هم دول السطرين اللي هنكررهم باستمرار. طيب السطر الثاني بيكون بنستخدم فيه غرزة العمود الامامي مع غرزة الحشو الخلفية. اما بالنسبة للسطر اللي بعده بيكون غرزة عمود خلفي مع، طبعا هنشوف بقى في الفترة اللي جاية هنشتغل ازاي. طيب احنا اتفقنا مع بعض ان احنا لو هنبتدي السطر بتاعنا بغرزة عمود عادية بيكون ارتفاعنا 3 سلاسل، لكن لما بنبتدي بغرزة عمود امامي او خلفي الاتنين على حد سواء بنرتفع سلسلتين بس. يبقى دلوقتي هنرتفع 1 2 لاننا هنبتدي نشتغل بغرزة عمود امامي. طبعا اول واحد احنا بس ارتفعنا سلسلتين وكانت فوق العمود الاول. طيب هنروح بقى فوق العمود التاني ونشتغل عمود امامي. طيب العمود الامامي بنشتغله ازاي يا رندا؟ بيكون عندك على الابره حلقه، وطالما قلنا امامي يعني بشتغله من وش الشغل من الامام كده، لو قلت خلفي هشتغله من خلف الشغل. ناخد بالنا طبعا من الحاجات دي، يعني الخطوات الفنيه دي بتكون ايه مهمه جدا. هلف الخيط زي اي عمود بلف عادي، وهاجي بقى من الامام. احنا طبعا اول عمود اشتغلنا عليه سلسلتين فمش هشتغل عليه تاني، هروح لتاني عمود عايزه اشتغل عليه بشكل امامي. طب انا هشتغل من قدام كده قبله فراغ، مش هشتغل طبعا تحت حرف الفي، طالما امامي او خلفي ماليش علاقه خالص بحرف الفي، بشتغل من قدام من الفراغ اللي قبله والفراغ اللي بعده، بيكون قبله فراغ وبعده فراغ. باجي هنا من القدام بدخل في الفراغ اللي قبله وبرفع العمود نفسه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واخرج من تحته تاني. بقى معايا 3 حلقات على الابره زي اي عمود بلفه، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي 2 هلف الخيط واخرج منهم. طيب بعد كده هنشتغل ايه؟ باخد سلسله مسافه، وهيقابلني ايه؟ هيقابلني غرزتين البف اللي ما بينهم سلسله، بعمل بردك فوقيهم غرزتين بف ما بينهم سلسله فوق السلسله دي، يعني هلف الخيط وهدخل بقى من فوق السلسله هشتغل غرزتين البف بتوعي 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، بقى لنا 2 هنلف الخيط ونخرج منها، سلسله واحده بس مسافه اللي بنشتغل فيها فوق، لان في المكان دوت هو بيفضل يتكرر معايا نفس الشكل على مدى ارتفاع الغرزه كله. مكان البف بنزل الاتنين البف دول بنزل عند السلسله وبشتغل 2 بف تانيين ما بينهم سلسله، هلف الخيط بعد ما اخدت سلسله واشتغل تاني غرزه بف كده 1
2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، نلف الخيط ونخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده ايه يا رندا؟ سلسلة مسافة. هيقابلني عندنا هنا ايه دلوقتي؟ هيقابلني بقى العمود اللي في المنتصف ده، هروح اشتغل عليه عمود امامي. اتفقنا لما بنشتغل عمود امامي بنشتغله ازاي يا بنات؟ بنشتغله من الامام وبندخل في الفراغ اللي قبله ونرفعه على الابره، نخرج من الفراغ اللي بعده. اهو الفراغ اللي قبله رفعته على الابره، خرجت من الفراغ اللي بعده، لفيت الخيط وسحبت تاني من تحت، لفيت الخيط وخرجت من حلقتين، لفيت الخيط وخرجت من حلقتين، علشان يبان لي بشكل بارز زي ما احنا شايفين بالشكل ده. شايفينه؟ هو هيكون بارز طبعا من بره كده. طيب بعد كده سلسلة مسافة. هيقابلني بقى ال5 عمود ب2 لفة، هشتغل عليهم 4 غرزة حشو بس خلفية، يعني هشتغل من خلف الشغل المرة دي. يعني هنلف الخيط بقى على الابرة؟ لا مش هنلف لان دي غرزة حشو. هاجي من خلف الشغل، انا كده معايا حلقة من خلف الشغل ده، اول عمود عندي هاجي من خلفه الفراغ اللي قبله اهو هدخل فيه. المرة دي مش هرفع بقى العمود على الابرة، لا هنزل العمود تحت الابرة، هدفعه كده بالابرة بتاعتي وانزله تحتها واخرج من الفراغ اللي بعده. انا كده خلاص في ظهر الشغل، صح يا بنات؟ هلف الخيط بقى واخرج تاني من تحته، بقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. دي كده اول غرزة حشو. تاني غرزة حشو بيكون معاكي حلقة من ظهر الشغل، باجي اهو ظهر الشغل بتاعي، هدخل في الفراغ اللي قبل عمود رقم 2، هدفع العمود للخلف واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. كده تاني غرزة حشو. تالت غرزة، رابع غرزة. ما بشتغلش رقم 5 يا بنات، 4 بس من العدد بتاعي. طيب بعد ما عملنا 4 غرزة حشو خلفية باخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح اشتغل ايه؟ هسيب اول غرزة من ال5 دول واروح لرقم 2، يعني اول واحدة مش هشتغل فيها، هروح لرقم 2 اول واحدة، لا هاجي بقى في رقم 2 الفراغ اللي قبلها اهو، هدخل من ورا وهدفعها للخلف وهخرج من الفراغ اللي بعدها، الف الخيط الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. عايزه طبعا يكون البروز اللي احنا شايفينه ده واضح وباين معانا. كده اول غرزه حشو، تاني غرزه حشو خلفيه، تالت غرزه حشو خلفيه، رابع غرزه حشو خلفيه. طيب بعدين يا بنات زي ما عملت في البدايه بعمل ايه؟ يعني قبليها بعمل بعدها، باخد سلسلة مسافة، هيقابلني العمود هروح اشتغل بقى عليه عمود امامي، الامامي من قدام، باجي من الفراغ اللي قبله وارفعه بقى هو على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، نلف الخيط ونخرج، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين. نركز كويس في الغرزة دي لان فيها تفاصيل كتير، بس عاوزة اقول لكم ان النتيجة بصراحة في منتهى الجمال والروعة ومبهرة جدا، سهلة وبسيطة بس تاخد مننا شوية بس من التركيز. طيب سلسلة مسافة، وهنفضل بقى نكرر. هنا عندي قابلت ايه؟ قابلت غرزتين البف اللي لقيت ما بينهم سلسلة، هشتغل فوقيهم زيهم بالظبط. هاجي عند سلسلة واشتغل غرزة بف كده، 1 2 3 4، نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، سلسلة مسافة تاني في نفس الفراغ، 1 2 3 4، ونخلص غرزة الباب بتاعتنا بالشكل ده. طيب سلسلة مسافة، العمود فوقيه عمود امامي، الامامي من قدام الشغل، الخلفي من الخلف، سلسلة مسافة بغرزتين البف وسطهم غرزتين بف، 1 2 3 4، سلسلة معانا 9 حلقات، نلف الخيط ونخرج من 8، اتبقوا 2، نلف الخيط ونخرج من 2. طيب بعد كده باخد سلسلة مسافة ونروح هنلاقي عندنا عمود بلفة هنشتغله امامي، سلسلة مسافة، هيقابلني ال5 غرزة عمود ب2 لفة، بنشتغل 4 حشو خلفية، وما ننساش ناخد بالنا من كلمة خلفي وامامي.
خلفية يعني من الخلف. غرزة الحشو ما بلفش الخيط على الابرة، باجي من قبل الفراغ اللي هو طبعا قبل العمود الاول، واخرج من هنا كده من الخلف، وادفع العمود بقى هو اللي خلف، بيكون العمود بتاعي خلف الابرة. هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من الحلقتين اللي طلعوا معايا. تاني بكرر معايا حلقة، باجي من الخلف ادخل فوق من خلف كده في الفراغ اللي قبل العمود اللي هشتغل عليه، وادفع العمود للخلف واخرج من الفراغ اللي بعده. شغلي خلاص كده من الخلف. هلف الخيط واخرج منه، هلف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي كده. 2 3 لرابع عمود نكرر معانا حلقة. باجي بقى ده رابع عمود عندي اهو، باجي من الخلف هدخل في الفراغ اللي قبله، هدفعه للخلف، اخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج من تحته تاني، بقى حلقتين نلف الخيط ونخرج منهم. العمود رقم 5 مش هشتغل عليه، هاخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3. وهنروح فين بقى؟ هسيب العمود رقم 1، يعني انا بسيب مكان الحشو دي واسيب على العمود رقم 1، واروح للأربعة اللي بعده بشتغل عليهم حشو خلفية. 1 2 3 4. سلسلة مسافة، عمود امامي على العمود، سلسلة مسافة فوق غرزتين البف، بنشتغل غرزتين بف زيهم. 1 2 3 4. الف الخيط واخرج من 8 حلقات، اتبقى لي 2 الف الخيط واخرج منهم. سلسلة مسافة، 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيره، نبقى 2 نلف الخيط ونخرج منهم. طيب بعد كده سلسله مسافه، هلاقي بقى عندنا هنا 2 عمود بلفه، هنلف ونشتغل بقى فوقيهم مره عمود بلفه امامي ومره عمود بلفه عادي. هلف الخيط، هدخل اشتغل عمود بلفه امامي، ومرة عمود بلفة عادي. وهنغير اللون بقى في المرحلة اللي جاية. انا كده لفيت الخيط بقى، هدخل بقى في السلسلة رقم 3 عندي هنا اهي، هلف الخيط واخرج. لما باجي اغير اللون بلف الخيط واخرج من حلقتين، ولو هتكملي بنفس اللون هتلفي الخيط وتخرجي بنفس اللون من الحلقتين. لو هتضيفي لون جديد بتخرجي من الحلقتين باللون الجديد. هعمل عقدة بداية، هسحب اللون الجديد، الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة بالشكل ده. في المرحلة اللي جاية هبتدي ارتفع سلسلتين، لان احنا متعودين ان احنا بنشتغل ايه، طالما بشتغل خلاص بقى يعني ارتفاعي بعد كده هيكون كله سلسلتين يا بنات. بتشتغلي عمود عادي بترتفعي 3 سلاسل، بتشتغلي عمود امامي او خلفي بترتفعي سلسلتين. 1 2. وهلف الخيط بتاعي بالشكل دوت. طبعا اول مكان انا اعتبر اشتغلت فيه فمش هشتغل فوقيه تاني. طيب هنا بقى هنختلف شويه، تحت احنا كنا بنشتغل عمود امامي، هنا بقى فوق الاعمده هشتغلها خلفيه. اتفقنا يا بنات؟ يبقى هنشتغل ازاي بقى المره دي؟ العمود اللي جاي دوت هنشتغل، هلف الخيط وهاجي من الخلف، هدخل بالشكل ده من الخلف في الفراغ اللي قبله وادفعه للخلف واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. انا ليه عملت كده؟ عشان عاوزه طبعا الشكل البارز بتاعي يفضل هو في الخلف زي ما هو. طيب بعد ما اشتغلت عمود بلفه خلفي زي ما احنا شايفين، هقابل ايه؟ بس طبعا ناخد سلسله، هقابل الاتنين البف، اشتغل فوقيهم 2 بف فوق السلسله بردك، ما بينهم سلسله. 1 2 3 4. ودوت السطر التاني اللي احنا بنكرره، يعني احنا تكرارنا كله بيكون السطر رقم 2 والسطر رقم 3 اللي هما الاتنين دول. سلسله تاني في نفس الفراغ، بشتغل كمان غرزه بف مكونه من 4 حلقات، 4 لفات مش 4 حلقات. الحلقات دي اللي بتكون عندي على الابره يا جماعه، عشان دايما انا بتلخبط معاكم في الكلمه دي. اما عدد اللفات هي اللفات اللي بتكون على الابره. 1 2 الف ادخل الف اخرج، 3 الف ادخل الف اخرج، 4 الف الخيط واخرج من الحلقات كلها ال8، بقوا 2 الف الخيط واخرج من الحلقتين.
سلسلة مسافة. وبعد السلسلة دي بنعمل ايه؟ شايفين بقى انا عندي هنا ايه؟ عندي عمود بلفة بروح اشتغله عمود خلفي من الخلف، بدخل ادفع العمود للخلف، اخرج من بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ سلسلة مسافة. هيقابلني بقى ايه عندي هنا زي ما احنا شايفين تحت في سلسلة بعد العمود وبعديها الاربعة غرزة حشو. ماليش دعوة خالص بالاربعة غرزة حشو دول. وبعد كده هشتغل فين؟ شايفين السلسلة دي، السلسلة اللي بعد العمود دي هروح اشتغل فوقيها 5 عمود ب2 لفة. هلف الخيط 1 2 فوق السلسلة دي اللي هي ما بين العمود وما بين الاربعة غرزة حشو، فوق السلسلة دي هدخل واشتغل 5 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4. غرزتنا فيها تفاصيل كتير بس غرزة مهمة جدا وشيك جدا. 5 اخر عمود عندي بالشكل ده. بعد ما خلصت ال5 عمود باخد سلسلة. هيقابلك ايه يا رندا؟ هيقابلني 3 سلاسل اللي تحت. بسيب طبعا الاربع غرز حشو، باجي للسلاسل دول 1 2 3، باجي في المنتصف بسيب واحدة من هنا واحدة من هنا، وباجي في المنتصف بدخل او من تحت الشغل كده على طول وبعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعدين بعمل ايه؟ باخد زي ما انا باخد فوق قبليها باخد بعديها سلسلة مسافة. وهروح فين؟ هسيب الاربع غرز حشو دول والعمود ده اهو، هاخد السلسلة اللي قبله واشتغل كمان 5 عمود ب2 لفة في السلسلة دي. 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين. طبعا هتبتدي بقى غرزتنا توضح وتبان طبعا القطعة البارزة فيها وكله، بس لما نشتغل اكتر من سطر. سلسلة مسافة وهلاقي العمود هشتغل عليه عمود خلفي من الخلف كده، سلسلة مسافة وهنلاقي غرزتين الباف بتوعنا بنشتغل في نصهم غرزتين باف زيهم. سلسلة غرزة باف مكونة من 4 لفات. سلسلة عمود خلفي فوق العمود الامامي اللي تحت، سلسلة غرزتين باف ما بينهم سلسلة 1 2 3 4 لفات على الابر. 4 لفات معناهم يا بنات مش هي بس بلف اللفة دي واعتبرها اللفات كلها، لا دي كده لفة دخلت لفيت خرجت، لفة دخلت لفيت خرجت، تالت لفة دخلت لفيت خرجت، رابع لفة بلف مرة من هنا وادخل وارجع الف تاني واخرج، كده بنحسبها لفة واحدة. الف الخيط واخرج من 8 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين. سلسلة مسافة هلاقي عمود امامي من تحت هشتغل عليه 1 خلفي، يعني بعكس الامامي تحت بشتغليه فوق خلفي. سلسلة مسافة وفي السلسلة اللي بعد العمود الخلفي اللي اشتغلناه بشتغل 5 عمود ب2 لفة. 1 2 3 ما ننساش نلف الخيط على الابر مرتين، 4 5 سلسلة
بسيب الاربعة غرزة حشو واجي فوق الثلاث سلاسل دول من تحت كده بدخل وبشغل غرزة حشو سنجل كروشيه، سلسلة. هنسيب طبعا الاربعة غرزة حشو وهروح اشتغل ايه هنا، شايفين السلسلة اللي بعدهم هشتغل 5 غرزة عمود ب2 لفة، نلف الخيط مرتين، 1 2 3 4 5. سلسلة مسافة، هيقابلني عمود امامي من تحت، عمود بلفة واحدة، بشتغل فوقيه عمود خلفي بلفة واحدة، سلسلة. هيقابلني غرزتين البف، بنزل في وسطهم واشتغل غرزتين بف بعد كل واحدة منهم سلسلة، 1 2 3 4 سلسلة، 1 2 3 4. عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9، نلف الخيط ونخرج من 8، اتبقوا 2، هنلف الخيط ونخرج منهم سلسلة. هنروح نشتغل فين؟ بعد ما اخدنا السلسلة هنلاقي هنا عندنا 2 عمود، هنروح نشتغل على اول واحد فيهم عمود بلفة خلفي، والتاني بشتغل عليه عمود بلفة امامي فوق، تاني سلسلة ارتفاع. طيب هنرتفع كام؟ احنا اتفقنا ان ارتفاعنا دايما هيكون سلسلتين، 1 2. بلف شغلي الناحية التانية. بصوا بقى الوش بتاعنا هيبتدي يبان فيه بقى بروز وشكل جديد جميل جدا، يدينا شكل السنبلة مكان غرزة البف ومكان الاعمدة اللي هي طبعا ب2 لفة. شايفين غرزة الحشو الخلفية اللي كنا بنشتغلها ادتنا بروز جميل جدا، يعني غرزة من الغرز 3D مميزة رائعة جدا جدا جدا. هرجع تاني بقى هنا، بصوا احنا السطرين اللي فاتوا دول هم دول اللي انا هفضل اكررهم على مدى ارتفاعي للسطور كلها او المقاس كله اللي انا بشغله لغرزتي. احنا طبعا مش هكرر واعيد معاكم اكتر من كده، بس في حاجة مهمة جدا عايزة اوريها لكم، كتير منكم بيطلبها مني، وهي الباترون. كتير من البنات بيحبوا طبعا ان احنا نشرح الباترون ونشوف شكله ايه، بحيث ان احنا لما نيجي نشتغل بعد كده تكون الحكاية سهلة معانا وبسيطة. طيب بصوا بقى الباترون، احنا عايزة اوضح لكم الرموز الاول علشان في ناس بيسألوني برضك الرموز بتكون معناها ايه. اول رمز عندنا هنا هنلاقي شكل حرف التي، بتكون شرطة من فوق نازل منها واحد ولف عليها دايرة من تحت، وفي لفة طبعا شرطة جاية مايلة على العمود نفسه. دي معناها ايه؟ دي غرزة عمود خلفية، يعني بشتغلها من الخلف زي ما احنا شفنا. طيب اللي تحتها ده عبارة عن ايه؟ عمود امامي، بيكون شرطة ونازل منها واحد وجاية كده نص دايرة من تحت. على فكرة بردك ليهم اشكال تانية، يعني في الخلفي والامامي ليهم رمزين، ان الامامي بيكون شرطة ونازل منها واحد وجاية نص دايرة كده لجهة الشمال مفتوحة للشمال، اما الخلفي بيكون الدايرة مفتوحة لليمين، نص دايرة كده مفتوحة لليمين، يعني ممكن الرمز ده وممكن الرمز ده يا بنات. اما اللي تحت دي هنلاقيها شكل حرف الاكس او علامة الفي طبعا، وتحتيها زي ما احنا شايفين مقفولة كده بدايرة او الشرطه كده نص دايره، لان احنا هنحس ان هي دايره بس هي مش دايره، هي بتكون شرطه مايله لفوق. الشرطه اللي مايله لتحت دي بيكون عمود امامي، اما الشرطه اللي مايله لفوق وبتقفل لي الدايره كلها كده بتكون خلفيه. هنا بردك دي حشو خلفيه، وهنا دي علامه غرزه البف اللي هي بتكون طبعا مكونه من 4 أو 5 لفات على حسب طبعا ايه ما هو مكتوب في الباترون. طيب تعالوا بقى احنا كده عرفنا الرموز بتاعتنا اللي اشتغلنا بيها، والسلسله طبعا هنشوفها دلوقتي شكلها ايه. طيب الرموز بقى من تحت عندنا هنا، احنا عارفين طبعا قلنا التكرار بتاعنا هو تكرار رقم 24. هحاول اقرب لكم بس الباترون شويه. 24 سلسله، وفي النهايه خالص بنزود سلسلتين بالاضافه ل3 سلاسل ارتفاع. التكرار بتاعنا عشان تكملي شكل الغرزه بتاعتك بيكون تكرار 6 سطرين، السطر الثاني والثالث زي ما احنا شايفين طبعا السهم ايه معلم عليه. نبتدي من البدايه خالص. شكل البيضاوي اللي هي النقط الصغيره الفاضيه دي المفرغه، هي مش مليانه، لو مليانه هتبقى غرزه منزلقه، لكن لو مفرغه وفاضيه كده شكل البيضه مفرغ بتكون دي غرزه السلسله. نرتفع 3 سلاسل اللي هم طبعا عمود بلفه اول واحد عندي، وبعد كده نشتغل عمود بلفه عادي اللي هي بتكون الرمز بتاعه شرطه نازل منها واحد وعليه لفه مايله.
سلسله وست من تحت سلسلتين، غرزه بف، سلسله، غرزه بف في الفراغ طبعا اللي هو رقم 3. بسيب من تحت سلسلتين، باخد من فوق سلسله وعمود بلفه عادي، بسيب سلسله وبروح اشتغل عمود بلفتين زي ما احنا شايفين اهو. العمود بيكون هو نفس شكل العمود، شكل حرف التي، بس عليه شرطتين مايلين اهو زي ما احنا شايفين. 5 عمود ب2 لفه، 3 سلاسل من تحت مسافه، وباخد طبعا بعد ال5 عمود سلسله من فوق. هروح للفراغ رقم 4 واشغل غرزه حشو اللي هي شكل حرف الاكس دي، بتكون غرزه حشو عاديه ولا تحتيها لفه كده ولا لفه كده. انا نسيب من تحت 3 سلاسل وناخد من فوق سلسله ونروح لرقم 4 بشتغل 5 عمود ب2 لفه، سلسله ونسيب تحت سلسله عمود بلفه عادي، سلسله، بسيب من تحت سلسلتين وبف، سلسله بف في نفس الفراغ، سلسله، بنسيب فراغين من تحت، عمود بلفه عادي، سلسله، بسيب من تحت طبعا فراغين واروح اشتغل بف، سلسله بف في الفراغ اللي بعده، بسيب فراغين واخد من فوق سلسله واشغل غرزه عمود بلفه واحد، وارجع اكرر نفس اللي احنا عملناه هنا. طيب لغايه ما بوصل لنهايه الراوند بتاعي بشتغل عمودين بلفه، يعني 2 عمود بلفه واحده. السطر التاني اللي بيكون بدايه التكرار بتاعنا في الغرزه بتاعتنا بيكون ارتفاعه سلسلتين، ونشتغل عمود بلفه امامي زي ما احنا شايفين، اللي هي طبعا تحتيه نص دايره كده نازله لتحت، سلسله بف، سلسله بف فوق البف، فوق السلسله اللي ما بين الاتنين بف، سلسله عمود امامي، سلسله، واروح بقى لل5 غرزه عمود ب2 لفه، اشتغل فوق الاربعه الاولانيين 4 حشو خلفيه، واخد 3 سلاسل، اسيب اول عمود من اللي جايين دول ال5، واروح اشتغل اخر 4 غرزه حشو خلفيه، سلسله، عمود خلفي، سلسله بف، سلسله بف طبعا فوق السلسله اللي في النص، سلسله عمود خلفي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، سلسله، 4 غرز حشو فوق الاربع اعمده ب2 لفه لتحت، بسيب اخر واحد واشتغل 3 سلاسل مسافه، واسيب اول عمود طبعا هنا، وبروح اشتغل اخر 4 اعمده فوقيهم حشو خلفيه، سلسله عمود خلفي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، عمود عادي على طول. ارجع السطر التاني من التكرار، باخد سلسلتين وبعد كده عمود هنا بقى عندنا سوري عمود امامي يا بنات، العمود اللي انا اسفه لو قلت عمود خلفي، اللي هي طبعا الشرطه دي، بصوا انا وضحتها لكم فوق بس اتلخبطت دلوقتي لان عيني راحت للخلفي. الدايره، النص دايره اللي جايه لتحت دي بتكون عمود امامي، واحنا طبعا اشتغلنا صح، بس اتلخبطت معاكم دلوقتي وانا شفت العمود الخلفي. اخر عمود عندي هنا كان عمود عادي، قبل منه عمود امامي، سلسلتين ونشتغل عمود خلفي فوق الامامي، يعني بعكس بقى الشغل، لو انا شايفه تحت اشتغلت امامي هشتغل فوقيه خلفي، والخلفي فوقيه امامي، وهكذا. سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، سلسله بسم الله الرحمن الرحيم، ونروح بقى في السلسله اللي هي بعد العمود الخلفي بشتغل 5 عمود ب2 لفه وسلسله، واروح اشتغل حشو فوق ثالث اللي هي السلسله اللي في النص من ال3 اللي تحت، سلسله، هنروح نشتغل 5 عمود ب2 لفه في السلسله اللي بعد طبعا هنا الاربع غرز حشو، سلسله عمود خلفي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، سلسله، 5 غرزه عمود ب2 لفه فوق السلسله اللي تحت دي، سلسله حشو فوق 3 سلاسل، سلسله، 5 عمود فوق السلسله، سلسله عمود خلفي، سلسله اللي هو العمود الخلفي طبعا اللي الدايره بتاعته طالعه لفوق وقافله لي دايره كده، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود خلفي، عمود امامي. نرجع تاني نكرر سلسلتين، احنا تحت كنا بنشتغل بالعمود الخلفي، فوق هنكرر بقى بالعمود الامامي، يعني زي ما قلت لكم بغير الاماكن، السطر اللي بشتغله عمود خلفي، السطر اللي بعده بيكون مكان العمود عمود امامي، سلسلتين عمود امامي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود امامي، سلسله، 4 غرز حشو، ونسيب الاخيره من تحت في الاعمده اللي تحت ب2 لفه، 3 سلاسل، هسيب اول عمود من ال5 واشتغل 4 حشو على الاربعه الباقيين بس خلفيه يا بنات، سلسله عمود امامي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود امامي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود امامي، سلسله، 4 غرز حشو، 3 سلاسل، 4 غرز حشو، سلسله عمود امامي، سلسله بف، سلسله بف، سلسله عمود امامي، وعمود عادي. ارجع اكرر بقى نفس السطر رقم 3، وهو بقى التكرار بتاعي كله في الغرزه كلها زي ما احنا شايفين بيكون بالشكل ده. تاني هرجع راجع معاكم الرموز. العمود اللي بيكون شرطه ونازل منها واحد واللفه بتاعته طالعه لفوق كده وقافله دايره، ده خلفي. العمود اللي بيكون شرطه حرف التي نازل شرطه عليه مايله، والدايره نص الدايره نازل طبق كده لتحت مفتوحه لتحت، دي عمود امامي. الحشو بتاعتي حرف الاكس وطالع عليها دايره لفوق كده قافلاها، تبقى حشو خلفيه. لو جاتلك الدايره نازله لتحت يبقى اماميه. غرزه بف، وطبعا احنا شفنا العمود اللي ب2 لفه اهو، اقرب لكم اكتر اهو، شايفين يا بنات اللفتين على العمود نفسه،
عشان كده بنعرف هو كعمود بكام لفه. دي كانت طبعا الفيديو بتاعي النهارده، او فكره الفيديو بتاعي النهارده، الغرزه بتاعتنا الجميله الرائعه دي. وطبعا هحط لكم الصوره الكامله طبعا للغرزه بتاعتنا بالوانها الجميله على الكفر بتاع الفيديو. اتمنى النهارده الفيديو ينول اعجابكم، والغرزه تكون سهله ومميزه، واكون شرحت معاكم الباترون بطريقه سهله. وبعتذر طبعا ان انا لخبطت في حته قلت طبعا عمود خلفي مكان امامي، بس عيني راحت على العمود الخلفي يا بنات. يعني الله يسامحوني ان انا دايما ببقى ايه خلف الكاميرا وعيني بتلقط حاجه ممكن وانا بتكلم فبتلخبط. اتمنى طبعا الفيديو ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.